بسم الله ما شاء الله. واليوم فيديو جديد، راح نلبس حلقة هذا الفرخ الحلو. بس خلينا نخلي التليفون نلبسها حلقة. طبعا المفروض البسها قبل هيك عمر، بس تأخرت عليه. هو المفروض 5 ايام 6 ايام يتلبس، هسه هذا عمره 11 يوم. راح نلبسه هاي الحلقة، تاخذ 3 اصابع تلبس الحلقة، تسحب الحلقة على كيف شوي شوية. هذا الاصبع راح يصير بالاخير، يا اما تطلع بيدك هيجي او تاخذ لك ريشة، تجيب لك ريشة. شو تسوي؟ تدخل الريشة من هنا، طلع بيها هذا الاصبع، طلع. شوف العملية شلون، طلع الاصبع على كيفك. بس صار لابس حلقة. طبعا مو عندي 26، لبسته 25. وهذا هسه شكل نهائي. تحياتي وتابعونا فيديوهات جديدة.